مشاهدينا رجعنا لكم من اليمون ومعنا سؤال جديد، وسؤالنا بيقول لمن رواية المتشائل أو من كاتب رواية المتشائل؟ خلينا نشوف إجابات أهل اليمون. كل عام وأنت بخير. بخير بالصحة والسلامة. عرف عليك؟ حسام جابر أبو يزن. أهلا وسهلا فيك من اليمون. نعم. احكي لي عن أجواء رمضان باليمون كيف؟ أجواء طبيعية ورائعة جدا ودينية وأجواء رحمانية الحمد لله. فسر لي أكثر، شو بتعملوا؟ نعم. شو بتعملوا؟ يعني الأمور الاعتيادية يعني بين الناس، صلاة وعبادة ووجبة الإفطار متعودين عليها الناس يعني تقريبا يوميا، وهذا الشيء. وبعد الفطور زيارات؟ بعد الفطور زيارات يعني الأصحاب والأصدقاء والأحبة هيك بترد عليهم. طيب أنا بدي أسألك سؤال، إذا عرفته بتربح $50 مقدمة من شركة جوال. جاهز؟ تفضل يا عمي. السؤال بيقول رواية المتشائل مين كتبها؟ والله ما عندي معلومات. ما عندك أي. والله آسف. كل عام وأنت بخير. بخير. تعرف عليك؟ جمال لبدي. أهلا وسهلا فيك. أتوقع إيميل حبيبي. إيميل حبيبي. متأكد من إجابتك؟ متأكد 100%. كيف عرفت الجواب؟ لأني كان عنه سير يعني إيميل حبيبي. قرأت عنه. أيوه. قرأت هالرواية؟ لا، قرأت عنه نفسه يعني، ومن روايته إيميل هذا إيميل حبيبي المتشائل هو نفسه كذا. يعني جواب نهائي. رأي نهائي. إذا مشاهدينا عنا إجابة صحيحة، إيميل حبيبي هو كاتب رواية المتشائل، بتربح معنا $50 مقدمة من شركة جوال. شو بتقول لجوال؟ جوال وكل عام وأنتم بخير. مشاهدينا بنكمل معكم بسؤال جديد، وسؤالنا بيقول على من من النساء لقب المردفة؟ خلينا نشوف إجابات أهل اليمون. هذا البرنامج برعاية شركة جوال. كل عام وانت بخير. خير ان شاء الله. تعرف عليك؟ وليد احمد لبدي. اهلا وسهلا فيك. شو بتشتغل؟ عامل. عامل. وكيف الشغل معك؟ الحمد لله مستورة. رمضان كيف؟ الحمد لله مليح. ماشي حاله؟ ماشي حاله إن شاء الله. ماشي حاله بهالشوب؟ الحمد لله. شو الله بعين. الله بعين. بدي اسالك سؤال، اذا عرفته بتربح $50 مقدمة من شركة جوال. جاهز؟ ان شاء الله. لقب المردفة على من يطلق؟ هي المرأة اللي ايش مالها؟ لا لا ما عندك فكرة. لا لا. شكرا لك. كل عام وانت بخير. وانت بخير. لا. تعرف عليك؟ محمد سمودي. اهلا وسهلا فيك. محمد، تدرس ولا بتشتغل؟ والله بدرس، طالب هندسة بالأمريكية. والله يعني معلوماتك المفروض قوية. الحمد لله. شاطر انت بالجامعة؟ تمام مليح، شاطر. اي سنة؟ أنا سنة رابعة طالع خامسة. خلصت تقريبا. تقريبا هالسنة. ان شاء الله على خير. خير إن شاء الله. طيب سمعت السؤال؟ المردفة. المردفة هي المرأة كثيرة الأولاد. كثيرة الأولاد؟ تنجب يعني تنجب ثم تنجب بعدها بسنة، كل سنة بطن. للأسف إجابتك خاطئة. شكرا لك. كل عام وانتم بخير. بخير. عندك إجابة؟ لا والله. في إجابة هون؟ السؤال أخرى ما بدي السؤال. من هي المردفة؟ المردفة؟ المرضعة. المردفة. المردفة. لا ما أظنش. ما عندك فكرة. شكرا لمشاركتكم. معكم مشاهدينا وبنشوف إجابات. كل عام وانتم بخير. بخير. تعرف عليك؟ رباح سمارة. من وين رباح؟ من اليمون. من اليمون. احكي لي عن أجواء اليمون برمضان. والله أجواء حلوة الحمد لله، منيحة. احكي لي أكثر عنها. شو بدي أحكي لك يعني؟ ايش بتعملوا؟ يعني زي شو اسمه، زي الفلاحين عادي، يعني بيطلعوا بيفطروا وبيطلعوا. شو بيعملوا؟ وقت الفطور. وقت الفطور. وبعد الفطور؟ لا يعني الاكل المعروف، وبعدها بيطلعوا بيسهروا شوي وهي. بس هيك. بشوف فيه. طيب أنا بدي أسألك سؤال، إذا عرفته بتربح $50 مقدمة من شركة جوال. جاهز؟ تفضلي. جاهز للسؤال؟ تفضلي. من هي المردفة؟ اللي تجوزت كثير. اللي إيش مالها؟ تجوزت كثير. تجوزت كثير. هي المرأة إنه كثيرة الأزواج، اللي تزوجت أكثر من مرة. متأكد من إجابتك؟ إن شاء الله. أكيد. أكيد. من وين عرفت هاي المعلومة؟ ولو يعني ممنوع نعرفها. مسموح تعرفها، وإجابتك صحيحة، بتربح $50 مقدمة من شركة جوال. شو بتقول لشركة جوال؟ شركة جوال. زقفوا له، شو ما له زقفة؟ كل عام وأنت بخير.